في على ايدي او على جاكيتي اكبر. It's obviously you're scared. سامع الاغنية؟ لا، like this. So not like this, like this. Doesn't matter. Not like this. فقال لي اعمل ايدك هيك كانك بتشحت. ان شاء الله. هذول بيكونوا زي مسلسل كويتي، تكون قاعدة جنب الشباك عم تبكي. ايش كذي؟ ايش حمد تركت كذي؟ بابا. الفراشات اللي عم بيجوا عندي مرضانين. Do you think she knows that me and her are wearing the same jacket? Yeah. My baby. Ah, she likes me. So sweet. تعرف هيك بالضبط صار مع بستي مي. لقيتها بالشارع وبعدين اخذتها طعميتها لزقت فيه خلص، وهلا صار لنا سنتين مع بعض. تعال يا مروة أفسحك واخدك ونمشي بالحديقة ونشوف الفراشات التانيين وناكل بنانا ونعرفك على زوارنا اللي جايين من الأردن. خلص صارت بت، خليها معك. عم نعمل تبادل ثقافي بين الأردن وكوريا. خديها معك. لا لا خايف. خايف. يلا. عاملين you can sit with us. هاي طاولة بس لل butterflies البنيين. إذا أنت زرقاء no. تعمل هيك عندها لسان؟ ندخل داخل. Oh my god. في على ايدي او على جاكيتي اكبر فراش بالعالم. It's heavy. Heavier. Okay, relax the hands, relax the hands. Oh! It's obviously you're scared. Oh my god, it's so scary. Okay. Okay. الحمد لله الامور رجعت طبيعتها. القلب شغال، القلب شغال. لا والله هي كثير كثير كبيرة. واجت علي على طول. مش انت دفشتني قدامها. يعني انت ولا انا؟ Okay، تمالك نفسك.